الحمد لله. نعم. أيوة. باب رحمة العيال. نعم، أنت أيضا عندك رحمة على عيالك، رحمة على أولادك. نسمع. أيوة. قال عن أنس رضي الله عنه: كان النبي صلى الله عليه وسلم أرحم الناس بالعيال. أرحم الناس بالعيال، سواء عنده أو عند غيره من الأولاد، من الأطفال، من الصغار. أرحم الناس بالعيال. فإذا تضايقت منهم في المسجد فارحمهم، لا تعنفهم. ما أصعب أن تكون منفرا. بعض الناس يقول لابنه: لا تأتي إلى المسجد. لما؟ قال: لأنه عندما يأتي للمسجد لا ينضبط، يخرج صوت، فإذا بكبار السن يعنفونه ويؤذونه وأنا أنحرج. أو ناس آخرين عنفوا طفلا فلم هو يرجع إلى المسجد. وقلت لكم عن محمود الذي حضر عندي درس قبل 35 سنة، وكان عمره 10 سنوات. محمود الآن يعني إذا حي كم عمره؟ 45 سنة، مواليد 80، قصة في 90، أكثر من 35 سنة. فكان يحضر عندي، وأنا طبعا مش فكروني عمري 200 سنة يعني. فكنت يعني في بداية شبابي ومع ذلك كان يسمع لي، أسمع له قرآنا، أعطيه بعض السنن التي أتعلمها من مشايخي، وهو من أهل المسجد. وأنا في مرة لم أكن في المسجد، فصارت هناك مشاغبات منه أو من غيره من الأولاد، فخرج إليه أحد كبار السن فضربه ضربا أليما. فقال الولد لباقي الأولاد، وهذا محمود، يقول: قل للشيخ سفيان لن أرجع بعد اليوم، لن أرجع بعد اليوم، سلموا لي عليه. وصل للسلام، وبحثت عن محمود ولا نعرف أين هو محمود الآن، بسبب من؟ أحد المنفرين. إياك أن تكون منفرا من دين الله، فأنت مع الشيطان سواء، لأن الشيطان يريد أن يبعد المسلمين عن المساجد، يبعدهم عن طاعة الله، وأنت في هذه الجزئية مع الشيطان سواء. فبالتالي الرحمة إخواني في الله بالعيال. نسمع الحديث التالي. قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم أرحم الناس بالعيال، وكان له ابن مسترضع في ناحية المدينة، وكان ضئره قينا، وكنا نأتيه. طبعا ضئره كما في الشرح زوج مرضعه، وضئره زوج مرضعه، وإيش القين؟ له الحداد. وكنا نأتيه وقد دخن البيت بإذخر. أيوة. فيقبله ويشمه. نعم، هذه من السنن أن تقبل الأطفال وأن تضمه وتشمه. هذه من السنن، سنن الرحمة التي جاء الإسلام بها، سواء لأولادك أو لغير أولادك. نسمع. عن أبي هريرة قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل ومعه صبي، فجعل يضمه إليه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أترحمه؟ قال: نعم. قال: فالله أرحم بك منك به، وهو أرحم الراحمين. نسأل الله الرحمة لنا ولكم.